أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. ليس عليكم هداهم ولكن दोबारा पढ़े ليس عليك. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. وما تنفقوا من خير فلأنفسكم. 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 وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله. وما تنفقوا وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله. وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض. لا يستطيعون ضربا في الأرض. لا لا يستطيعون ضربا في الأرض. يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف. يحسبهم هم هم الجاهل أغنياء من التعفف.
يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف. يحسبهم الجاهل أغنياء. جا جاهل مد नहीं करना. يحسبهم الجاهل يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف. يحسبهم هم الجاهل أغنياء من من التعفف. جاهل أغنياء من التعفف. جا جاهل أو جاهل أغنياء من التعفف. تعفف. تعفف. يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف. يحسبهم الجاهل يحسبهم جاهل أغنياء من التعفف. تعرفهم بسيماهم تعرفهم بسيماهم بسيماهم. لا يسألون الناس إلحافا. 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 وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. وما تن وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. दोबारा शुरू से पढ़िए. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. وما تنفقوا من خير فلأنفسكم. وما تنفقوا من خير فلأنفسكم. وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله. وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله. وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. وما تنفقوا من خير يوفى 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 إليكم وأنتم لا تظلمون.
للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض لا يستطيعون ضربا في الأرض لا ي... لا يستطيعون لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف يحسبهم الجاهل يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف وما تنفقوا من خير बेटा यहसबुहुमुल जाहिलु यहाँ से पढ़ना है يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعفف تخفف تعرفهم بسيماهم تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا لا لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير يوفى وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم لا يسألون وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم